السلام عليكم خوتي. دونك نلتقي في فيديو جديد. هاد لا فيديو طبعا الهدف منه هو لا كوريكسيون ديال هاد ليكزيرسيس ديال الكونت ناسيونال في لي سيكتور، في لي كونت داناليز. عندنا لي سو سيكتور دي زونتربريز انديفيدويل ديال ايكونومي. طبعا كتعطينا طبعا عطاتنا فرصتنا 300 ريمونيراسيون سالاريال، وخلصتنا 500 de la consommation intermédiaire، وخلصتنا 150 ديال les impôts liés à la production d'été. Ce secteur a reçu une subvention d'exploitation 40. طبعا on estime بأن le BE هو 1000. قال لك السؤال الأول calculer la valeur ajoutée de ce secteur ou calculer la production totale. طبعا on retient la relation etc. Donc عندنا rémunération salariale RS عندنا طبعا 300، consommation intermédiaire عندنا 500، subvention d'exploitation RP، excédent brut d'exploitation F. ما نساوش بان excédent d'exploitation هو كيكون في الاخر كوميطون، هو اللي كيكيليبري لنا طبعا لي ريسورس طبعا ولي زومبلو. اذا calcul de la valeur ajoutée، ما تنساوش بان طبعا الكالكول دو لا فالور اجوتي كتكون طبعا في الجدول على شكل، شوفوا معايا مزيان. La valeur ajoutée brute plus subvention d'exploitation هاد جوجا كيكونوا ce sont des ressources، وهادو لي زومبلوا. rémunération salariale impôt lié à la production والاو بي او، لان الاو بي او طبعا موجب. اذا كان الاو بي او سالب كيرجع طبعا الجهه ديال la valeur ajoutée brute. Je répète, la valeur ajoutée brute ou subvention d'exploitation ce sont des ressources. إذا الريسورس est égal les emplois. Les emplois فين غادي تفزد الفلوس؟ في الريمونيراسيون سالاريال impôt lié à la production، وهذا قلنا كيكيليبري. إذا كان موجب كيكون سيتون امبلوا، كان سالب كيكون سيت ان ريسورس. عقلوا عليها مزيان. إذا لا فالور اجوتي بروت ما هي إلا ريمونيراسيون سالاريال زائد اي ال بي موان سيفونسيون ديكسبلواتاسيون زائد الاو بي او. إذا طبعا عملنا الشكل هنا طبعا كتجي لا فالور اجوتي بروت هو النصف ديال الجدول ديال الكونت دو برودكسيون. طبعا هنا سيفونسيون ديكسبلواتاسيون كما كتشوفوا، هنا طبعا ريمونيراسيون سالاريال كوم امبلوا، هنا امبو ليي على برودكسيون كوم ايتون اون امبلوا. ملي كنعملوا طبعا هذا ناقص هذا كيعطينا الاو بي او. الاو بي او موجب، اذا كنكتبوه هنا لان هذا اكتيف موان باسيف. اذا كان الاكتيف طبعا غلب كنكتبوه طبعا هنا، اذا كان الباسيف غلب هنا. بما ان الاو بي او تاعها موجب اذا كيتكتب طبعا من تحت اللي هو 1000 هنا طبعا اللي هو الاو بي او ليكسيدون بريت ديكسبلواتاسيون. اذا شنو المعنى؟ ان لا فالور بروت زائد سيفونسيون زائد ريمونيراسيون سالاريال اللي هي الار اس، اللي هي قلنا فالور زائد سيفونسيون ديكسبلواتاسيون بجوج بهم لي ريسورس، زائد rémunération salariale impôt lié à la production طبعا اللي BE l'excédent brut d'exploitation. وبالتالي طبعا لا فالور اجوتي بروت هذا زائد هذا ناقص هذا زائد هذا، لان قلنا اذا جبتي هذا هنا غتحصل على هذا زائد هذا كيساوي هاد لي 3 جوز. calcul de la production totale. la production totale كنجيبوها منين؟ طبعا كنجيبوها من الجدول الاولاني هكذا. اذا عندنا لا production totale comme étant طبعا هنا emploi production totale عندنا consommation intermédiaire. ملي كنعملو برودكسيون توتال موان كونسوماسيون انترميديير طبعا خصو يعطيني نورمالمون فالور موجبه، لان ما يمكنش نخسر في برودكسيون موان كونسوماسيون. اذا عطاني فالور طبعا موجبه شنو كنحولها لفالور اجوتي بروت. طبعا فالور اجوتي بروت باش هذا زائد هذا يكون كيساوي لي البرودكسيون. اذا طبعا لا فالور اجوتي بروت ما هي الا لا برودكسيون توتال موان كونسوماسيون انترميديير، اللي كنسميوها طبعا شيفر دافير موان كونسوماسيون انترميديير. لا فالور اجوتي بروت هي لا برودكسيون توتال موان كونسوماسيون انترميديير اللي هو الثمن ديال الفورنيسور. برودكسيون توتال ناقص منها شحال خسرتي كتعطيك لا فالور اجوتي بروت، يعني ان البي توتال ما هي الا المجموع ديال لا فالور اجوتي بروت وزيد طبعا هي لا كونسوماسيون انترميديير. البرودكسيون توتال طبعا شحال كتعطينا في هذه الحاله هي 1910. نتمنى طبعا هذا الفيديو يكون نال الاعجاب ديالكم. طبعا ليكزيرسيس هو هذا، ها هو ليكزيرسيس. وطبعا
عاودوا خدموه اذا بغيتوا. نسالكم دعاء خوتي، واللي باقي ما تابونا في لاشين يتابونا في لاشين طبعا، ويبارطاجي طبعا لين في لاشين مع الاصدقاء ديالو. ميرسي. نسالكم دعاء خوتي.